في فجر هذا اليوم اللي عدى الناس ساجدين بشهادة تأكدت من شهود العيان من الجميع. عندنا مئات نحتسبهم شهداء، عشرات نحتسبهم شهداء عند الله عز وجل بأوامر من وزير الدفاع الحالي اللي هو كان قائد الحرس الجمهوري واللي اترقى بقى فريق وبقى وزير دفاع، وأوامر من السيسي. ماذا تمثل هذه الذكرى الخامسة يا شيخ محمد؟ الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه وبعد. طبعا جرائم الدماء والمذابح لا تسقط بالتقادم، والوعد بالنصر فيها من الله عز وجل لمن يؤمن بكلام الله عز وجل. في سورة الإسراء يقول رب العزة والجلال: ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. فما رفع أحد لواء نصرة دم شهيد أو دم مظلوم إلا وكان النصر يحالفه في النهاية. سينتصر فأولياء الدم ما زالوا أحياء، أبناء الشهداء وأرامل الشهداء، إخوان الشهداء، آباء الشهداء سينصروا بإذن الله تعالى. وهذه الجرائم لا تسقط أبدا بالتقادم، ولا يملك أحد أن يتنازل عنها إلا أولياؤها. ولكن الذي تمثله عندي الذكرى الآن بعد مرور 5 سنوات أنه كان في رسالة أريد لها أن تصل من وزير الدفاع الحالي ووزير الدفاع السابق صدقي صبحي تحديدا. كان عايزين يقولوا أنه لابد من صدمة تنسي الإسلاميين أنهم كانوا في الحكم، لأنه قبل المذبحة الإسلاميين كانوا بيحكموا، وكان وزير الدفاع، وما كانش وزير دفاع، كان رئيس أركان، ووزير دفاع اللي هو السيسي كانوا بيدوا التحية وكانوا بيتعاملوا مع أنه دي السلطة ودي وهكذا. فقالوا لابد أن احنا نعيد الإسلاميين إلى مرحلة الصفر، نعيده أنك أنت المستباح الدم. وكيف تصل الرسالة في أبشع صورة؟ ان انا هضربك بالنار عيانا جهارا وانت بتصلي وفي السجود، اللي هو يعني قمة الا يرقبوا في مؤمن الا ولا ذمة. دي كان رسالة، يعني الامر لم يكن اعتباطا ولم تكن مجزرة، لا، هم كانوا عايزين تصل الرسالة بهذا الوضوح: انك ليس لك عندي الا ولا ذمة، ليس في قلبي عليك ذرة من رأفة، هات لي اقدس شيء، أنت واقف مسالم تصلي ساجد لرب العالمين، ومع ذلك سأفتح عليك الرصاص الحي. هذه الأمور الخلق الذين ماتوا وهم سجود لله تبارك وتعالى لو كانوا أمام قصر أمير لانتفض لهم، ولو كان أمام ساحة شيخ قبيلة لأقام الدنيا ولم يقعدها، ولكن هؤلاء كانوا في صلاة لله تبارك وتعالى. وأنا أقول إن ربك لبالمرصاد. وأنا عايز أقول إن بعض الناس يقول لك فين الدعاء؟ الدعاء لم يستجب. مين قال ما يستجبش؟ هات يا سيدي المجموعة كلها شوفها فين الآن. فين حزب الببلاوي؟ فين محمد البرادعي؟ فين زياد بهاء الدين؟ فين محمد إبراهيم وزير الداخلية؟ فين صدقي صبحي؟ فين هتلاقي باين لنا إيه؟ فين واحدة بس. حتى أعضاء المجلس العسكري كلهم بتغيروا ما عدا ممدوح شاهين اللي هو بتاع الكرز.